مرحبا يا اولاد. مرحبا مرحبا فادي. مبسوطين؟ حاضرين للعبة اليوم؟ اليوم بدنا نلعب مع بعض لعبة جديدة. اسم اللعبة الضحك بالنص. شو يعني؟ ايش يعني؟ انا بقول انا بادي فادي وانا بضحكش، ولا مرة بحياتي ضحكت. عن جد؟ بس انا بعرف مين بضحك. مين؟ بيير بضحك. انا اسمي بيير، وانا ولا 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 مرة بحياتي ضحكت. طيب انا ضحكت هذيك المرة. إسا انا بعرف مين بضحك. دانا عم تضحك. انا جانا، انا ولا ولا مرة ضحكت، بس انا بعرف مين بضحك. مين؟ زون. انا؟ انت بتضحك بلا. انت بتضحكي، انت بتضحكي. ايوه بضحك. انا ولا مرة بحياتي ضحكت، وحتى بعد مليون سنة. يا عم تضحكي انت. عم تضحكي، عم تضحكي. لا مش عم بضحك. جون، بتعرفي مين بضحك؟ مين؟ مين؟ انا بقول لكم مين بضحك. سيبين. انا سيبين ولا مرة بضحك. بضحك مرة شفت بضحك دانا. انا ولا مرة ضحكت. مش انت مع واحد ذكي. ضحكة ضحكة. انا تروي، وانا ولا مرة بحياتي ضحكت، ولا مرة من اول ما خلقت وانا اعيط وما سكتش، واعيط واعيط، بس بعرف مين بيضحك. مين بيضحك تروي؟ مايكل. يا مايكل ضحك. نقصني. أنا مايكل. تضحك. أنا حبيب، وأنا بحياتي بحياتي ولا مرة ضحكت، وأنا كمان ببطن أمي ما ضحكتش، وأنا خلقت من بطن أمي كمان كنت كل الوقت أعوي وأبكي أقول أها أها. طب مين اللي بيضحك؟ تروي بيضحك. أنا بضحك؟ بتعرف أنا بضحكش؟ يعني أنا صار لي فترة مش ضاحك، ولا مرة بحياتي ضحكت، بتصدق من أول ما خلقت ليش تعيط؟ بس مارك بضحك. أنا ولا مرة بحياتي ضحكت، قبل 5000 سنة وقبل مليون سنة ولا مرة ضحكت، وكل مرة كل يوم. ضحك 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 ضحك. بس أنا بعرف مين بيضحك. مين بيضحك؟ جون. أنا ولا مرة ضحكت، وكمان مش أضحك قبل 100,000 سنة لما كنتش متكونة، حتى بلا يعني بالقدام مش رح أضحك. أنا بعرف مين بيضحك. سابيني بتضحك. أنا ولا مرة ضحكت. مين أنت؟ ولا ولا أنا سابين. مين بيضحك؟ ضحكوا. مين بيضحك؟ مين؟ بادي فادي. بادي فادي بيضحك. أنا بادي فادي. بعرف شو بضحك. وأنا ولا مرة ضحكت، بس أقول لكم مين بيضحك؟ مين؟ كلكم. طيب حبيتوا اللعبة؟ حبيتوها كثير؟ راح تعلموها لأصحابكم بالبيت؟ وأنتوا كمان اللي قاعدين بالبيت وعم تحضرونا، إذا حبيتوا اللعبة لازم تعملوا like، وإيش كمان لازم يعملوا؟ subscribe. يلا bye.